السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم انا وياكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. نبدي الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. اليوم الفيديو روتين وحنعيش وياه هواي تفاصيل. اول شي هذه البانية قلمتها وطلعت هذه الطماطم. أني من نجيب يعني مرات كيلوين كيلو ونص طماطم، فإذا بقيها حتخرب، فأنا شنو أسوي؟ أخلي بس شوية قويات، يعني كلش قويات مال يومين 3 أيام، والباقي كله أغسله وأجمده. أوكي بنات، حتى ما يخرب. فهنا طلعت الطماطة وهمين غسلتها وسويتها بمحضرات الطعام، وبديت أحمس يعني باللحم حتى أسوي الغدا. بعد ما كملت الغدا خليت المرق تعيش حياتها. وهنا جيت أسوي هذا ال package، طبعا دا يبيعونه بالبيجات ب17 و25 و20، موجودات هاي البيجات على الانستغرام. صراحة حسيت الأسعار مبالغ بيها. فهنا ماما جابت لنا هذا الماعون مال الفواكه بفواكه، فخليته. وهذني العلب مال البخور همين اشترت إلي وإلها، هذن اثنين يصيرن ب1000. وهذه الشمعة بس المتابعات القديمات حيتذكرنها، سويناها بالفيديو القديم، بالفيديوهات القديمة. وهذه المبخرة، فأنا وزوجي من رحنا للسيدة شريفة اشتريناها ب6000. فأنا سويت هذا ال package وصار والله كلش حلو مثل ما شفتوه. طبعا الصوت صار متأخر عن الفيديو. عموما أنا هنا دا أسوي بأظافري، يعني بعد ما كملت الغداء وسويت هذا ال package وحسيت إنه بعد ما عندي شي، فهنا أنا جيت دا أعدل بأظافري، لين حسيت إني يعني صارت طوال، وهاي الفترة ما أحب الأظافر الطوال. فجيت هنا دا أرتبهن وأقلمهن. لازم يعني بنات ننطي وقت لنفسنا لأن الشغل ما يخلص، فأنا أحاول أقعد من وقت حتى أكمل شغلي من وقت، حتى يكون إلي روتيني النفسي، العناية بالنفس همينة أنطي وقت هيجي بنات. بس إذا واحد يقعد متأخر هاي مستحيل يقدر يرتب حياته. اكو بنات راح يقولن عادي الشغل مكان ما تشتغلينه بالنهار اشتغليه بالليل. صراحة أنا ما أحب أشتغل بالليل، أحسه وقت واحد يرتاح بيه، يريح أعصابه، وإذا عنده طلعة، إذا عنده يروح لأقاربه، إذا هيك يعني هي كل من وتفكيره وكل من وقناعته. عموما هنا أني بعد ما كملت شغلي فخصصت شوية وقت لنفسي. وشنو رأيكم بنات؟ ومثل ما قلت لكم بنات، والله أنا كلش حابة أشتري ماكينة، وإذا اشتريتها إن شاء الله حسوي لكم هواية فيديوهات الخياطة، وإن شاء الله يعني أنا همين مبتدئة مثلكم، بس يعني مو مبتدئة، يعني مبتدئة بس أعرف أخيط، لأنه متابعاتي القديمات حيتذكرن إنه أنا كنت أشارككم فيديوهاتي مال الخياطة من كنت يم أهلي. وإن شاء الله حاشتري ماكينة، وإن شاء الله حشارككم فيديوهات كلش حلوة. وهنا هذه بنات يعني شفتها ناشرينها شلون يسوون بيها الأظافر وشلون تطلع الرسمة وكذا، فأني متت بيها صراحة، قلت إن شاء الله إلا أجيبها. وهنا أنا بس جبتها، يعني ما أعرف، أنا ما عرفت أستخدمها لو إنه هي كذب، وبالإضافة إنه حجمها كان كلش كبير بالصورة، فمن جبتها يعني شفتوا حجمها كلش صغير، فأنا قلت أوكي يعني احتمال عادي أو هذه، فمن جبتها لا والله أبد ما حبيتها. فبنات لا تتورطون. وهسه يعني جاي موديل كلش حلو للمخطوبات حصرا، فإنه يخلون بس الأظفر مال الحلقة يخلونه غير لون. okay بنات، فالمقبلات على خطوبة أو المقبلات على زواج فسووا هاي الخطوة كلش حلوة، وبالصور جلسة التصوير راح تطلع تجنن. بس هنا اللون صار يعني طالع بالتصوير كلش قريب عليه، بس هو بالحقيقة لا يختلف. هنا يكون الفيديو خلاص، أشوفكم بالفيديوهات الجاية، مع السلامة.